بعزوز نخلي هاد اللقطة ولا نحيدها؟ خليها. زيد جري، مازال كيجري بعزوز. للاسف العائلة ديال العساوي غادي يدوز عليهم واحد النهار اللي عامر بالكوارث. كيف ما كنعرفوا بانه هاد العائلة اللي كتكون من اربع شخصيات اساسية، عندنا العساوي وابتسام ويونس ويانيس، بالاضافة الى با عزوز. قرروا باش انهم يدوزوا واحد الروتين في المزرعة باش منها يصوروا فيديو جديد ويستكشفوا المعدات ووسائل النقل اللي كاينين في هاد الحظيرة. ولكن هاد الفيديو كان غادي يكون هو اول واخر فيديو غادي تصور في هاد البلاصة، حيتاش كيف ما كنعرفوا بانه باش تعيش كفلاح فراه خصك تكون صحيح وكتمتلك واحد القوة بدنية. هادشي علاش ابتسام ويونس ضربوا واحد الطيحات اللي ما عمرهم غادي تنساو واللي غادي نشوفوهم في هذا الفيديو. ولكن قبل ما نبداو ما تنساش دير معاك واحد like والاشتراك للقناة الا كنت كيعجبك بحال هذا المحتوى، واهم حاجة في هادشي كامل هو انك تفعل الجرس باش دائما تكون هو الاول. وخلينا نبداو. واول حاجة غادي يبداو بها النهار قبل ما يشدوا الطريق للمزرعه وهي انهم يجهزوا كاع المعدات اللي غادي يحتاجوا في هذا الروتين. نمشيو بها حتى المزرعة. يلا دوزي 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 جهة الطوموبيل، سيري سيري سيري. هذه عامرة. هذه اخوتي فيها كاع داكشي اللي غنحتاجو اليوم. المونه والحوايج. اليوم السبت اخوتي غنشاركوا معكم الروتين ديالنا في المزرعة كي كيدوز نهار السبت. يا سلام. واهم حاجة في هذا الروتين هذا هي اننا غنحاولوا نخدموا هاد الطوموبيل ونقيوها ونقادوها مزيان. شو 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 الباب خدامه كاع غتكون خدامه. ناري الله الله الله. ومن مور هادشي غادي تبدا المشاكل. ومع اول دخله للمزرعه العزاوي بغى يعطي الكره لبا عزوز باش يتيرها حتى صدق واقع عليه هادشي. مازال كيجري بعزوز. نخلي هاد اللقطة ولا نحيدها؟ خليها زعما زوينة. طاحتي. وينام با عزوز اش قلتي لي؟ راك كتجري. وشنو وقع لك؟ طاح وجا روكي حداه. راه قلت ليه واش نخليها ولا نحيدها؟ قال لي خليها خليها. ودابا جا الوقت باش انه العائلة ديال العزاوي تاخذ واحد الوجبة ديال الافطار. ال petit pain والبيض مسلوق والزيتون والزيت وشو الخبز. واه شنو محراش، شنو محراشات كي دايرين. يا سلام. شنو انت مسكين باش غتفطر؟ والله الا مسكين. شو اخوتي ومضارب معايا الدبان. والله الله الله بكاسي فيا. ولكن الطبع ديالك زوين، شو كاع مهيب صراحة. كيشهي كيشهي مع كاس الحليب. انت داك الحليب راه healthy. بصحتكم وراحتكم. ومن بعد ما قربوا يساليو الروتين ديال النهار جا الوقت اللي بغات ابتسام انها تجرب فيه هاد السيارة العجيبة واللي على ما كنظن انها سميتها البرويطه، وغير من هاد التسمية فراه باين اللي غادي يركب عليها غيجيب الربحه. تدفع وانا نجر حيت راه امك ثقيلة. دفع. بيبي حنا كاع ما نحتاجو نخدمو ديك الطوموبيل. واش السلعة ما فيها هاد الكيلو؟ السلعة هي السلعة ما ثقيلاش. انا سلعه انا سلعه. لا هادي كيدفع فيها السيد اللي مكلف بالمزرعه كلشي، داك التبان وداك الشيء وانا ثقل منه. يلا دفع دفع يونس. دفع دفع. تحدي عندك نشوف واش تقدر تدفعها. برافو. ادفع امك. عندك تقلبها عندك. وسبحان الله. ومن مور هاد الطيحه اللي وقعت الابتسام عاوتاني يونس حتى هو غيوقع في نفس المشكل. زيد زيد. لا دور عندك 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 رجلو عند الرويضه. دور يا ما بغاش يطلع رجلو. يلا زيد هكا. نعن رجليك. بغات تدي نفس الحفرة. شوية حتى هي قلباتك. وحتى لهنا غادي نكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو، وتتهلاو ونتلاقاو في حلقة جديدة.